السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في فيديو جديد من فيديوهاتنا، وإن شاء الله النهاردة مع موضوع مهم جدا. طبعا يا جماعة ده سكرين شوت قدام حضراتكم اهوت. ده كان شاب صغير ومربي حمام يعني. حجز مني ذكر روماني، كان حجزه ب 700 جنيه، بعت عربون 450، وقال لي هي يعني هيجي يستلم. تمام. وقت ما نحدد وقت فراغ انا هو. النهارده بعت لي رسالة وقال لي بابا باع لي الحمام كله و... ورافض ان انا اربي عشان انا في ثالثه ثانوي. تمام. لا طبعا هو الكلام صح. طبعا انا رديت عليه وقلت له لا يعني ابعت لك فلوسك كلها اللي انت بعتها، واسمع كلام والدك، ده مهم جدا يا جماعه. كل الشباب الصغير بتسمعنا، اسمع كلام والدك. والدك عاوز مصلحتك، الحمام هوايه. تمام. ما تزعلش ان بابا باع الحمام، ما تزعلش ان والدك قال لك سيب الحمام دلوقتي. الدنيا لسه قدامك، ركز في دراستك. انت في ثالثه ثانوي او في تانية ثانوي، لازم تركز في دراستك عشان تنجح وتجيب مجموع كويس، تقدر تخش بيه الكليه المناسبه ليك وترضي طموحك. تمام. وترضي طموح والدك اللي تعب فيك وصرف عليك. تمام. فاحنا وريناه كل اللي عملناه مع الشاب الصغير، وقلت له هبعت لك الفلوس بتاعتك. مش معنى ان انت دافع عربون حاجه وحصل عندك ظرف طارئ ان الواحد يقول لك لا يا باشا، انت كده راحت عليك الفلوس. مفيش الكلام ده، مفيش الكلام ده خالص. ده مع التجار اللي هم معدوم الضمير، تحجز حاجه يقول لك ما فيش فلوس. لكن احنا الحمد لله الحمام بالحب، بنحب الحمام فقط.